شوف قردوش، غتمشي للسوق في الصباح بكري قبل ما تطلع الشمس، راه كتكون الهوته، وغتجيب 5 ديال الخرفان وترجع. انا عارفك انت ناضي، داكشي علاش صيفطك لهاد الغراض. اما داك نعيسه خليه معايا هنا يشوف اخبار الدوار. هادي همزه 5 عسيله غادي يعجبو الحال. قردوش ها هو جا، واللي مشى ما جابوها، جايب الهوته يا السي عسيله. القردوش اش كيدير الكلب بين الخرفان؟ ناري ما تقولهاش، شمتوني باقي، وانا اللي كنقول جايب الهوته. اويلي اويلي، وانا اللي كنقول مصيفط بكري باش تجيب الهوته، صدقوا لصقوا لك كليب بلاصة الخروف يا النعيجه. اسمح لي يا سيدي عسيله، راه كانت الظلمة شوية مبان ليا والو. قول باع قول باع. لا لا العسوليه، لا لا العسوليه. شنو كاين؟ قول قول. وتفيق حياتك كامل وانت ناعس. فيق فيق. عندي شي خبار لاله العسوليه على قردوش وعسيله. صيفط قردوش للسوق يجيب ليه 5 ديال الخرفان. ايوا شنو وقع؟ وتفيق كمل التبرقيقه ولا ما تجيبهاش من الاول بناقص. كتنعس اكثر من بنات انستغرام. باعوا ليه 5 ديال الخرفان، ولكن واحد منهم صدق كلب ماشي خروف. ويلي ويلي. الخرفوش ضرب معايا في واحد الهوته بثمن مناسب. اشنو جايب ليا، شي معزة ولا شي خروف؟ شوف، هو بالليل كيكون خروف، بالنهار كيولي كلب. انت تذبحو بالليل وطيبو بالنهار. نوض عليا ولا نجمع معاك، باغي تبيع ليا جن. عمي خرفوش قول لي، عندكم salade niçoise؟ لا غزوله، ما عندناش سيزوار، كاينه الحريره والبصاره والطاجين.